البادي ده هيبقى معانا ب 50 جنيه يا جماعه. المصري بتاعه ده يا جماعه ب 300 جنيه. هي الدبل فيس يا جماعه دي بقت 600. كل ده ب 50 جنيه. دي استورد بكل موديلات. كل موديلات وعامل كام؟ ده ب 200 جنيه. ده طب الباديهات دي برده ب 50 جنيه. الابيض واللون النبيتي ده. الابيض شايفه يا جماعه الجاكيت محترم ب 250 جنيه. كشمير ب 75 جنيه. ده برده ب 120. طبوعه وكل ده بكسايز ب 100. كل ده ب 75 جنيه. ده كل ده ب 100 جنيه تمام. كشمير يا جماعه ب 75 جنيه. كل ده ب 120. دي معانا هتبقى ب 60 جنيه. انا ب 120. ده معانا ب 60 جنيه. هو عامل معانا 150 جنيه. خمل برش ب 60 جنيه. 150 جنيه لحد 4 اكس. برش بالوانه كلها لحد 3 اكس ب 60 جنيه. قطيفه عامل معانا 150 جنيه. طبطين قطيفه عامل معانا 150 جنيه. يبقى ب 100 جنيه. لحد 2 اكس ب 250. مبطن يا جماعه وده برده ب 100 جنيه. مبطن من جوه يا جماعه ب 130 كده. ده برده هيبقى ب 100. ده ب 100 جنيه. ده بكابيشو ب 100. كل ده معانا ب 130 جنيه. ده برده يا جماعه ب 100 جنيه. 75 عجينه حد 4 اكس ب 150 جنيه. كده ده ب 100 برده ومطبوع من على الظهر. جواكت الجينز دي كلها زي ما هي. بصوا مكسر لحد دبل اكس كلها ب 600 يا جماعه بدل 550. دبل ده برده ب 100 جنيه يا جماعه. عملته مبطن ب 75. ده هيبقى ب 100 جنيه. بصوا مبطن قطيفه يا جماعه عامل معانا 100 جنيه. كل ده ب 100. كابيشو 130 جنيه. جاكيت بناتي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد. ازيك يا جرجس؟ اهلا. النهارده الحاجات بقى نص لوكس. لا بصي انا احنا متعودين ان اللي جوه في المكان الثاني دول محلين. المحلين جنب بعض يا جماعه على طول. المحل اللي جوه كله لوكس ومستورد تمام. بس في عالم موازي لللوكس وللمستورد. الاسعار بتاعته تحت خالص. اهدى خالص. احنا ما نقولش بقى دولار ومش دولار. احنا مالناش دعوه. تمام. انا مدمر الاسعار في الفيديو. يعني اللي عايز لوكسيات ومستورد موجود. اللي عايز حاجه برده هاديه بالظبط موجوده برده. معلش ليه مثلا التيشيرت اللي احنا عارضينه ب 300 ليه ب 300؟ لا خامته تستاهل 400 مش 300. تمام. في عند النهارده تيشيرتات ب 50 وب 75 وب 100 وباديهات ب 50 وحاجات مش حدش هيلاقيها. اتفرجوا زي ما اللوكس والمستورد مش هيلاقوه في السوق بالاسعار اللي انا عارضها اللي بيقولوا عليها غاليه. برضو الحاجات اللي انا عارضها النهارده دي مش شعبي برضو. تمام. بس وسط برضو مش هيلاقوها في اي مكان. اللي هي نص لوكس يا جماعه مش شعبي ومش لوكس غير هنا. تمام. ده كده ملحوظه. تاني ملحوظه الاسعار احنا مش بايدينا. كل يوم بتبقى فيه اسعار مختلفه عن اليوم اللي قبله عن الساعه اللي قبلها. فاحنا الشغل القديم في سعره الجديد بيغلى. هو طبيعي هو يغلي برضه. هو جديد مش انا اللي غليته. هو كان لا هو بيغلى من اللي انت المستورد فبيغلى. انا غليته هو بيغلى. واحنا ما بنتجشعش يعني. احنا بنحط هامش ربح بسيط خالص وبنبيع. تمام. فعلشان كده بس لو في فرق اسعار بسيط في الحاجات اللي اتعرضت قبل كده لان معظمها خلص وهنعرضه برضو دلوقتي وهتشوفوه حضراتكم في الفيديو. الجديد هيبقى اغلى حاجات بسيطه. فمش عايز تمام. حد من الناس المتابعه تتضايق او تقول لي غليته. مش احنا تمام مش هم يا جماعه. لا ده الشغل اللي جه جديد جه غالي عليهم. والنهارده برضو عشان الحاجات الغاليه لو هي غاليه لا في حاجات اقل يبقى برضو حاطينها في دماغهم وعارفينها. يعني النهارده مثلا في بادي زي كده. البادي ده ب 50 جنيه. لا ارفع لنا ناخد سكرينات. احنا متفقين قبل التصوير. البادي ده هيبقى معانا ب 50 جنيه يا جماعه. تمام. ده اللي هو ايه؟ خامه ايه؟ ده ينفع تحت جواكت وكده بقى. ده حلو قوي. مطبوع. كل ده ب 50 جنيه. دي بيكا مطبوعه. بيكا مطبوعه. 50 جنيه. كل ده بيكا يا جماعه ب 50 جنيه. ده 50 جنيه. بصوا كده معانا كل ده ب 50 كم ونص. كم بس في منه كم. تمام كم ونص ب 50 جنيه. بصوا الباديهات دي برده ب 50 جنيه. تمام. رمادي. رمادي الجري بتاعه. اكس 2 4 تمام. كل ده معانا ب 50 جنيه. ب 50 جنيه. ده ب 50 جنيه. هما دول نص كم بس في زيهم كم. في زيهم كم ونفس السعر. الكمية محدودة برده يعني. تمام. حوالي 100 حتة ممكن ال 100 حتة أول ما الفيديو بينزل بييجوا يتاخدوا. تمام. برده عشان محدش يزعل. تمام. أنا بنوه بس علشان الناس اللي بتيجي بعد أسبوع 10 أيام يقول لك الفيديو نزل لسه ليه 10 أيام. لا 10 أيام ده كتير. ده كتير بيبقى صورنا ممكن فيديو أو اتنين بعده كمان. تمام. في حاجة كشمير زي كده. كشمير. ده بسوستة حاجة حلوة خالص وبرده الكمية فيها محدودة. الكمية المحدودة بالنسبة لي ده مش عدد قليل. لا كتير برده. بس أنا برده بنوه. هترفع لنا نقول سعرها بس. ده ب 75 جنيه. ده كشمير ب 75 جنيه. 75 جنيه. ده لحد 2 إكس. لحد 2 إكس. ده عظمة والله العظيم. كل ده ب 75 جنيه. ده كشمير حكايه. طب والله العظيم حلو قوي. ده ب 75. كل ده ب 75 جنيه. وده ب 5. ايه الجمال ده؟ كل ده معانا ب 75 جنيه. ده كشمير. ارفع لنا معلش كده يا جرجس قطعه. النهارده اسعار التيشيرتات اللي هعرضها لك في المحل هنا مش هتعدي ال 120 جنيه. ده كشمير يا جماعه ب 75 جنيه. علشان برضه ده احنا هناخد قطعه منه. عشان ده حاجه عرض تحفه. والله العظيم. هم الاسعار وهم الدولار زاد. ما تقلقش عند البيت السوداني هتلبسه. كل ده ب 75. في حاجه زي كده ب 60 جنيه. دي ب 60 جنيه. عايزين ناخد سكرينات بس يا جرجس. بصوا دي معانا هتبقى ب 60 جنيه. دي اللي هي البرش يا جماعه.
ودي مقاس 3 اكس في منها مقاسات كل ده ب 60 جنيه تمام. تلبيس 3 اكس مرتاح حلو قوي دي ب 60 جنيه كل ده ب 60 جنيه. عايز اقول لك العرض النهارده جامد جدا وكل ده معانا ب 60 جنيه. بصوا معانا برضو كل ده قلنا بكام؟ ب 60 جنيه. ده اللي هو يا جماعه الخمل برش ب 60 جنيه ده 60 جنيه ده برضو ب 60 تمام ده 60 جنيه كل ده ب 60 جنيه. استنى لنا ياخد سكرينات يا جرجس ده 60 جنيه. بصوا ده باجي برضو كم يا جماعه كل ده ب 60 جنيه. عرض الكشمير اللي تحفه عاجبني جدا ده 60 جنيه ده برضو ب 60 جنيه من ورا ساده تمام كل ده ب 60 ده ب 60 جنيه. بصوا كل ده ب 60 يعني البرش بالوانه كلها لحد 3 اكس ب 60 جنيه تمام. ده كان شغال حلو قوي السنه اللي فاتت والسنه دي الطلب من الزبائن فجبناه تمام. ده بيمشي برضو يا جماعه تحت جاكيت وفي ناس بيلبسوه كده في الخريف او في اول الشتاء برضو مزبوط. على بنطلون عادي جدا. في بقى تشكيله سويت شيرتات كتيره خالص خالص تمام كتيره ميديوم لارج اكس 2 لحد 2 اكس تمام. بس ممكن تلاقي في ده ميديوم تلاقي في الثاني لارج مكسرين مقاسات. هي المقاسات اتكسرت مش تمام. مش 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 عندي تكسير مقاسات المقاسات اتكسرت لان تمام. شغالين لان احنا هنا زي اصلا احنا بنبيع جمله بس تمام. بندي زباينك قطاعه تمام فاهمه. ده ملك مبطن مجرد ما بينزل ما بيلحقش بيخلص برضه. طب قبل ما نرمي نقول سعره بس ده, ده يبقى ب 100 جنيه ده ملك مبطن ب 100. بصوا ده برضو يا جماعه ب 100 جنيه من جوه مش اي كلام. بصوا مبطن ميلتون يا جماعه وده برضو ب 100 جنيه وده ب 100 جنيه. بصوا كده ده برضو هيبقى ب 100 كل ده ميلتون مبطن ميلتون مبطن وده ب 100 جنيه ده برضو يا جماعه ب 100 جنيه طباعه من على الظهر كده تمام وده ب 100 جنيه. بصوا كده ده ب 100 برضو مطبوع من على الظهر كده ميلتون مبطن المقاسات لحد دبل اكس لحد بالظبط كده. بصوا مكسر لحد دبل اكس كل ده ب 100 جنيه. ده سويت شيرت زونت كده زي ما انتم شايفين ب 100 جنيه وده برضو ب 100 جنيه يا جماعه عملته مبطن ب 100 محترمه عشان محدش يقول لك تمام. انا جايبه بسوسته مش عارف بكام ب 100 جنيه كل ده برضو ب 100 جنيه. بصوا كده كله عملته مبطن يا جماعه على 100 جنيه ده ب 100 جنيه. بصوا كده برضو كل ده معانا ب 100 تمام لسمايل. استنى لنا ناخد بس سكرين يا جرجس كل ده ب 100 جنيه تمام ده 100 جنيه. كل ده ب 100 وده ب 100 جنيه ده ب 100 برضو يا جماعه. العروض كتير جدا ما شاء الله اللهم بارك ده ب 100 جنيه. بصوا بالوان وده لون تاني منه كله ب 100 اللي جاي ده حلو قوي مقاسه كبير. استنى بقى ده بيك سايز بكام البيك سايز؟ 100 جنيه 100 جنيه بيك سايز يا جماعه حلو قوي قوي. الاسوره مطبوعه وكل ده بيك سايز ب 100 ب 100 جنيه ب 100 جنيه. بصوا كده معانا ده كله تطريز كده وعامل معانا 100 ب 100 جنيه كل ده برضو يا جماعه ب 100 جنيه. استنى لنا مش لاحقين ناخد سكرين يا جرجس ب 100 جنيه. انا بس انا بعرفهم ان الشغل كتير خالص كل ده ب 100 تمام. يلحقوا ياخدوا سكرينات كل حاجه ليها سعر تمام بالظبط كل حاجه لها سعر. الحاجه دي برضو ما بيوبرش لو وبر بتاعه تمام يعني مش معنى ان هو سعره في المتناول برضه يعني. يبقى في حاجات ب 50 وحاجات ب 35 بس دي تحط في الميه تبوظ ده انا ما بجيبهاش تمام. اقل حاجه في ال 100 جنيه ده ابو 100 ده بيتباع تحت ب 200 ب 250 جنيه اللي هو ده يا جماعه 300 وب 350 اللي احنا بنعرضه وهنعرضه برضه في الفيديو هنا ندي نبذه كده سريعه عنه لان الفيديو ده انا عايز اعمله رخيص بس بيتباع تحت ب 450 و 500 جنيه تمام. استنى لنا بقى ده معانا برضه. بصوا كده يا جماعه ده كل ده هيبقى ب 100 جنيه. بهدلنا ناخد السعر وهو مرفوع كده يا جدع. بصوا معانا برضه الساده ده ب 100 جنيه ده برضه ب 100 جنيه. بصوا كل ده ب 100 كابيشو كمان طبشين فرو كابيشو بس يا جماعه اللي فرو وهو كله طبشين من جوه ميلتون زي ما انتم شايفين. بصوا كده برضو معانا ده بكابيشو ده اولادي ب 120 جنيه ده ب 120 اولادي ده قطن 100% وما بيوفرش تمام ده برضو ب 120 ب 120 بالوانه يا جماعه ب 120 جنيه ب 120 جنيه تمام كل ده ب 120 ده الوانه تنفع مدارس برضو 120 جنيه كل ده ب 120. الكابيشو يا جماعه تبطين فرو وهو تبطين ميلتون وكله ب 120 يلبس لحد كام؟ 120 جنيه يلبس 120 لحد 16 سنه يلبس 16 سنه ب 120 تمام. بصوا الكابيشو كله فرو كده تحفه تسلم ايدك كام كده 120 جنيه ده برضو ب 120. بص الخامه من جوه عامله ازاي ده قطيفه اه. استنى لنا بقى. بصوا يا جماعه ده ب 120 جنيه طبشين قطيفه مكستر ضمن العروض حلو قوي قوي ده كله قطيفه من جوه مكستر يا جماعه ب 120 جنيه ده ب 120 جنيه برضو ب 120. بص برضو من جوه بصوا يا جماعه طبشين قطيفه عامل معانا 120 ينفع تحت جاكيت قوي كل ده مبطن قطيفة على 120 حاجة مية. سادة كده شياكة تمام تسلم ايدك 120 جنيه تمام. بصوا كده برضو عامل كام 100 جنيه. انا عايز اخد السعر ومرفوع كده يا جرجس. بصوا كده مش لاحقين نشوف الموديل كده. بصوا كده ده هيبقى ب 120 ولا ب 100 ده ب 100 جنيه ده بكابيشو ب 100. بصوا اللي جاي ده حلو قوي كل ده ب 100 جنيه ده ب 100 جنيه تمام ب 100 برضو يا جماعة ب 100
تحفه قوي قوي. وعرض التطشين القطيف حلو، وعرض الكشمير اللي شفناه في الاول ما يتفوتش بجد. في سويت شيرت زي كده، ده سويت شيرت ده اعلى شويه بس ده مقاسات خاصه وحاجه حلوه خالص خالص، تمام. شبه الحاجات ام 300 جنيه ده 150 بس. حلو قوي ده. لا ده غطس من بره مبطن من جوه، عامل معانا 150 جنيه، مقاسه كبير. مقاسه كبير يعني يلب لحد كام؟ 2 اكس. هو منه من سمول إيه لحد 4 اكس. لحد 4 اكس ده مبطن قطيفه يا جماعه، لحد 4 اكس ب 150 جنيه. 150 ده عرض حلو قوي قوي والله العظيم تحفه. ده طبطشين قطيفه ب 150 جنيه لحد 4 اكس، تمام. وانت انه يوبر قوي؟ لا لا الغطس مفيش الكلام ده خالص. ده الميديم بتاعه يا جماعه، حاجه غطس من بره طبطشين قطيفه، عامل معانا 150 جنيه. ده حلو جدا برده. ده بصوا كده برده معانا الجمال ده، كل ده. طب والله العظيم حكايه حكايه. لا استنى لنا، بصوا ده يا جماعه طبطشين من جوه قطيفه، عامل معانا 150 جنيه، من بره غطس مبطن قطيفه 150، والمقاسات لحد 4 اكس، تمام. ده عرض، ده جاكيت، ده ده جاكيت يلبس مثلا معاكي من 13 سنه لحد مثلا 20، جسمه رفيع جدا جدا. الجاكيت ده كان ب 400 جنيه، ودلوقتي جبنا لكم صفقه في عز الدولار ما بيغلى ب 250 جنيه بس. ده ب 250 جنيه ده مبطن من جوه قطيفه يا جماعه، جاكيت محترم ب 250 جنيه. طب والله العظيم حلو جدا والله. جميل وجميل والله. بصوا بالوانه برده لحد كام اكس؟ 2 الجيران كل واحد خد الوان. بصوا كده لحد 2 اكس ولا ايه؟ آه. لحد 2 اكس ب 250. يلبس مثلا مستورد مستورد ده تلبيسه مثلا يلبس لحد مثلا 70 كيلو، يلبس 70 كيلو يعني اكس لارج يا جماعه، يعني تلبيسه صغير، تمام. في حاجه جاكيت اولادي زي كده برضو، ده اولادي برضو 200 جنيه، ده ب 200 جنيه. ده تطشين فرو من جوه ووتر بروف من بره، عامل معانا 200 جنيه. بيقول لك شبهه برضو بيتباع ب 150 ومش عارف ايه ب 130 اهو. ده ب 130 جنيه. ده بناتي، ده ده ب 130 جنيه، جاكيت بناتي حلو قوي. زيه اولاد وفي اولادي، ده يمشي بناتي برضو. ده 130 كل ده ب 130 جنيه، مبطن من جوه يا جماعه ب 130 جنيه. كل ده معانا ب 130، واخدين بالهم فرق الخامه وفرق الشكل. كل ده معانا ب 130 جنيه. ما تستغنوش الرخيص بالغالي، تمام. تسلم ايدك. السوداني عنده كل الاسعار، تمام. عندنا النص لوكس وبثمن الشعبي يعتبر، تمام. بصوا كده معانا ب 100 جنيه، ده ب 100، ده كله يا جماعه تطريز كده زي ما انتم شايفين. البطانه من جوه حلوه قوي، وده ب 100 جنيه لحد 2 اكس. ده اولاد اولادي محيرات بمية. لحد المحيرات لحد كله ب 100 يا جماعه لحد المحيرات. بصوا التطشين من جوه حاجه عامله زي الجوخ كده بالظبط، حلو قوي قوي مية. بصوا حلو جدا جدا، عامل معانا 100 جنيه برده. ده غطس من بره، والغطس استحاله يوبر يا جماعه. بصوا معانا ده يلبس شبابي، يلبس شبابي، التلبيس الشبابي يا جماعه، طبطشين قطيفه. بصوا مبطن قطيفه يا جماعه، عامل معانا 100 جنيه. تيشيرتات طبطشين قطيفه ب 100، تمام. في الهاف كول الاولاد، الهاف كول الاولاد لحد المحيرات برده 75، 75 الهاف كول ب 75. في المرسوم بالوانه، تمام. ابو رقبه بألوان. ابو رقبه بالوان كله ب 75، 75 ده عجينه 75، عجينه 75 بالوانه يا جماعه ب 75. حلو قوي الهاف والهاي، مش عايزهم يجوا عليا على طول، عايزهم يلفوا السوق ويعرفوا الاسعار، تمام. ب 75 جنيه برضو يا جماعه كل ده. بصوا تمام الوانه موجوده، الابيض والاسود والفاتح والغامق، تمام. من اول كام لحد كام ده يلبس يا جرجس؟ لا ده وان سايز، وان سايز يعني لبس من 13 يعني 14 سنه، كده يلبس حد مثلا 16، تمام. يلبس معانا، تمام. تسلم ايدك. بيلبس يعني، عايزين بس نقول لهم يا جرجس ان الاسعار في حاجه عليت عن الفيديو اللي هي فات. هي عليت بس عليت حاجات بسيطه، بس انا كجرجس بتفرج على فيديو لحضرتك عرضاه ب 100 جنيه، ما ينفعش اجي الاقيه ب 150 ازعل، اتضايق، تمام. حتى لو ب 105 هتضايق كده. انا اتفرجت ب 100 اجي اخده ب 100، تمام. بس القديم انا ببيعه بالسعر، الجديد هو غلي انا غصب عني، يعني الحاجات اللي خلصت وجاب بدلها جديد فغلي، بتغلى وما بتغلاش برضو الغلى اللي بيحصل في السوق، احنا بنحط الزياده بس، يعني الزياده اللي بتغلى عليا في الحته بحطها بس. طب وايه اللي علي عن الفيديو اللي فات؟ يعني مثلا الدبل فيس، الدبل فيس حضرتك عارفه ان احنا متميزين بيه، طبعا الشغل جاي اهو. بصوا كل الشغل ده يا جماعه ما شاء الله، اللهم بارك للسجاير ب 30، غلي عليا انا 50 جنيه، غلي 50 الدبل فيس اللي زي ده. الفيديو اللي فات كان عرضه ب 550، دلوقتي بقى بكام؟ بقي ب 600 جنيه. لحد كام اكس؟ هل دي بمزاجي؟ لا مش بمزاجي، حاجه عالميه على الناس كلها، ما هو انا غصب، تمام. انا عايزه يبقى ب 400 مش يبقى ب 600، تمام. هو بيحط هامش الربح بتاعه، ملوش دعوه غلي قوي، انا بحط الزياده بس، تمام. ما بزودش كمان عليها مكسب تاني،
تمام. بس ده بقى ب 600 زي ما موجوده موجوده تمام. ده اللي بقى ب 600 يا جماعه بدل 550 دبل فيس المستورد كل الوان لحد كام اكس قلنا؟ لحد الجديد لحد 3 اكس لحد 3 اكس مفيش بيج سايز منه. الخاص ان شاء الله جاي الاسبوع اللي جاي يعني وهيجي برضو باسعار تانية غير اللي احنا صورناه. 7 اكس تمام. في ايه تاني اسعاره اتغيرت معانا؟ بصوا انا عايز اقول لكم بس ان في شغل ما شاء الله اللهم بارك الجلد ده تحفه. في السويت شيرتات دي كلها كانت معروضه قبل كان عرضها ب 250 بقطن. ده قطن قطن مستورد. تمام. ده لسه فاضل منه كميه ما خلصتش لسه زي ما هي ب 250 زي ما هو لسه ما جابوش غيرها يا جماعه. الحاجات التريكو برده دي كنا جايبين منها كميه فبرده لسه بنبيع فيها ما خلصتش. ده ثمنها كام برده عشان يبقوا عارفين اللي ما شافش دي كان عارضها ابانوب ده جاكيت اصلا مش تمام. مش سويت شيرت ب 250 جنيه ب 250 البامب ده برده ما خلصش فاضلين منه شويه 350 جنيه زي ما هو يا جماعه 350 جواكت الجينز دي كلها زي ما هي في ابو 250 وفي ابو 300 وفي ابو 350 يعني نفس اسعار الفيديو اللي فات يا جماعه زي ما هي تعتبر. دبل فيس كل الاسعار دي كده دي موديلات جديده لسه جايه اللي فوق ده كله يا جماعه ده كل ده جديد. حضرتك شايف الفيديو اللي فات مش هيلاقي الموديلات دي جديده تمام. واسعار اسعارها دي اللي هي قلنا كام 600 جنيه دي 600 اللي هي الدبل فيس يا جماعه دي بقت 600 تمام. والسويت شيرت اللي هو الباندكس المتبطن قطيفه من الباندكس ده حاجه محترمه قوي. ده جاكيت اصلا ما والله العظيم حكايه حاجه حلوه خالص ومن بره الخامه تحفه مش قطار. فاضله منه كميه ب 300 معرفش 300. بقى الجديد هيبقى بكام تمام. في منه كميه يا جماعه لسه على 300 جنيه موجود منه لحد كام اكس؟ لحد 2 اكس لحد 2 اكس كبير يعني انا بلبس فيه لارج لارج يعني الاثنين بتاعه يلبس ثلاثه ده انا بلبس فيه لارج تمام. فاضل منه كميه لما تخلص هجيب غيرها ما سالتش على سعر الجديد ايه لان عندي لسه موجود منه 300 جنيه. في الاسباني اللي هو المصري ابو 250 الاسباني المصري ده اللي كان معروض اللي هو ابو 250 جنيه ده اللي هو ب 250 يا جماعه نفس سعره ولا ده كان معروض منه الوان كان فيه حوالي اربع الوان تاني منه. هات لنا وشه بس كده جرجس يبان ده قلنا كان بكام ب 250 زي ما هو ولا غالي 250 من القديم فاضل الابيض واللون النبيتي ده الابيض والنبيتي على 250 الجديد بقى جه كل الوانه اهي عندك الوانه كلها متاحه هنا يا جماعه ب 280 جنيه ب 280 يعني علي 30 جنيه اللونين الالوان اللي غير الابيض والاحمر انما الابيض والاحمر لسه بسعره زي ما هو كده سعره زي تمام. ما هو 250 جنيه تعبتك معايا يا جرجس الله يكرمك. في بقى شغل كتير طبعا ما اتعرضش عرضناه المره اللي فاتت ومش هنضيع وقتهم تاني تمام. في جواكت جلد يا جماعه في بناطيل في شروال كمان غطس جه مقاسات كبيره للناس اللي كانت مش عايزه القطن جبنا لهم هاته لي كده وريه لهم تمام. شروال غطس لحد 5 اكس حاجه كده حلوه خالص وجميله وسعرها برده تمام. وعندنا جواكت الجلد المصري والمستورد عندنا كمان بصوا عشان بس اديكوا ايه علم عنه ده المستورد يا جماعه ده المستورد بكل موديلات بكل موديلات وعامل كام المستورد قلنا كده المستورد 650 المصري بتاعه بالظبط ب 300 جنيه المصري بتاعه ده يا جماعه ب 300 جنيه تمام. عشان ما اقولكش ليه ب 350 ده ب 300 ما هو في مصري اهو يا جماعه ب 300 جنيه تمام. ده الشروال الغطس لو هم عايزين برضو الحاجات الرخيصه في حاجات شبه كده بتتصور اونلاين وبتتصور حلو ده ب 100 جنيه ده ب 100 جنيه هل ده زي ب 350؟ لا طبعا لا لا مش هو زيه بس موجود برضو كل واحد على حسب امكانياته موجود ابو 100 يعني ابو 100 موجود وابو 350 موجود كل الاسعار موجوده انا بجيب بصوا ما شاء الله اللهم بارك يعني مثلا الحاجات الماميه دي بجيب منها ممكن عينات لو طلبت نجيب لكن تمام. انا ما بشتغلش في الحاجات دي خالص ما برضوش اشتغل فيها وعشان الناس تيجي تشوف الفرق برضو اوري لهم الفرق شوفوا الفرق ده على النت ب 100 جنيه اهو ده طب ماشي تمام ده التصوير بيختلف خالص يا جماعه بالظبط كده تمام. ده شروال غطس مقاس 5 اكس بالظبط كده عامل كام ده؟ ده يلبس له حركه 120 كيلو يلبس معانا مقاسه كبير ده ب 180 ده ب 180 130 جنيه ب 130 5 اكس يا جماعه غطس ب 130 الوانه برده متاحه اللون اللي جاي ده حلو قوي برده الكحلي ده الطفل بتاعه حلو قوي قالب على فضي لا مدي فضي مدي يعني. سيلفر حلو قوي ده تمام والرمادي الغامق والاسود الالوان الاساسيه كلها موجوده بجانب بقى الميلتون بتاعنا اللي احنا متعودين عليه بكل المقاسات بتاعته من ميديم لحد 8 اكس تمام. البنطلون عندنا في الرجالي وفي الشبابي من 34 لحد 54 لحد 54 كل المقاسات متوفره وكل الموديلات موجوده. تعبتك وشكرا جدا على الفيديو ده. احنا النهارده كنا عند البيت السوداني العنوان بالتفصيل هينزل لكم الصور حالا هسيب لكم لينك التليجرام في اول تعليق وارقام للتواصل. بحبكم في الله ما تنسنيش في دعوه حلوه واشوفكم على خير في فيديو جديد ان شاء الله.
هنيجي بقى للعنوان. احنا دلوقتي واقفين قدام ممر الجوهري في شارع الجيش في العتبه. اقرب محطه مترو هتكون محطه مترو العتبه، ولو جايين من اتجاه محطه مترو العتبه هتسالوا على اول شارع الجيش اللي على اول كوبري الازهر. زي ما انتم شايفين ده اول شارع الجيش، مشهور ومعروف جدا في العتبه. اول ما تنزلوا من المترو اسالوا عليه. هتفضلوا ماشيين ومكملين لحد ما توصلوا عند جمبري العتبه. بصوا هعمل لكم زوم برضو، ده جمبري العتبة اللي انتوا شايفينه قدامكم ده. احنا هندخل الممر اللي جنبه اللي اسمه ممر الجوهري ده، لو انتوا جايين يا جماعة من اتجاه محطة مترو العتبة. ولو جايين من محطة مترو بقى باب الشعرية هتيجوا من الاتجاه التاني اللي انتوا شايفينه ده. هعمل لكم زوم برضو، محطة مترو باب الشعرية في الاخر عند العمارة البيضاء اللي انتوا شايفينها دي، محطة مترو باب الشعرية. اول ما هتخرجوا منها هتلاقوا نفسكوا اصلا في شارع الجيش. هتفضلوا ماشيين ومكملين، هتعدوا مولت سيبس وتسألوا برضو على جمبري العتبة. هتخشوا الممر اللي جنبه اللي اسمه ممر الجوهري. بصوا هتوصلوا عند جمبري العتبة وتدخلوا الشارع اللي جنبه ده اسمه ممر الجوهري. انا بديكم العنوان بالتفصيل عشان ما تسألوش اي حد خالص، واطلعكم المكتب بكل سهولة. هندخل مع بعض كده في الممر ده ونفضل مكملين، واي علامه كده مميزه هتقابلنا وريها لكم برضو. هنفضل ماشيين ومكملين في اول الشارع كده، هتلاقوا قصر العز اللي انتوا شايفينه ده. هنكمل ونمشي بعده برضو تاني كده. العنوان سهل جدا ومش هتحتاجوا تسالوا حد، لانه مش جوه شوارع كتير ويعتبر على الشارع العمومي بتاع شارع الجيش. وهيقابلنا كمان هنا بقى ده محل التوحيد. احنا هندخل من الشارع اللي جنبه على طول، يعني بصوا ده محل التوحيد، هندخل الشارع اللي جنبه ده على طول وهنطلع مع بعض اول باب عماره يمين يقابلنا اللي هي عماره الجوهر يا جماعه تحت الشيخ عزب بتاع الشرابات. ده مشهور جدا في قلب العماره دي، يعني اسالوا على عماره الجوهري او العماره اللي موجود فيها الشيخ عزب بتاع الشرابات. هنطلع مع بعض كده للدور الثاني علوي. ادي اول دور طلعناه معاكم زي ما انتم شايفين. العماره تعتبر كلها يا جماعه جمله، بس البيت السوداني هيدينا قطاعي بسعر الجمله، ودي الميزه اللي مميز بيها متابعين قناه يوميات مكه. اول ما نطلع الدور الثاني علوي كده هنحوت شمال على طول، هنلاقي في الوش كده البيت السوداني ده اللي عملنا منه الجوله النهارده، وهتاخده بنفس اسعار الفيديو. ما تنسوش تقولوا ان انتوا تبع قناه يوميات مكه عشان تاخده بنفس اسعار الفيديو. بحبكم في الله، ما تنسوش لايك وشير، واشوفكم على خير.